الرحمن الرحيم. أهلا بكم أبناء طلاب الصف الأول الثانوي مع جزء جديد في مادة الكيمياء. بعد ما اتكلمنا عن تصنيف المحلول إلى حسب الحالة الفيزيائية صلب وسائل وغازي، واتكلمنا حسب توصيله للكهرباء إلكتروليت بيوصل ولا إلكتروليت ما بيوصلش. وقلنا الإلكتروليت فيه منه القوي بيوصل بدرجة كبيرة والإلكتروليت الضعيف بيوصل بدرجة قليلة. النهاردة إن شاء الله بنتكلم عن تصنيف المحاليل تبعا لدرجة التشبع. بقسم المحلول حسب التشبع لكام حاجة يا أستاذ؟ بقسمه لثلاث حالات. إيه هما؟ قال لي أول حاجة غير مشبع ومشبع وفوق مشبع. في كام تقسيمة كده؟ 3. غير مشبع، مشبع، فوق مشبع. يعني إيه عشان أفهم الكلام دوت؟ يعني مثلا لو جبنا محلول زي السكر في المية، جبنا كوباية مية وجبنا سكر وبدأنا نحط معالق سكر في المية وبدأنا نقلب. كل ما احط معلقة سكر السكر عمال يدوب فين؟ في المية. طيب مادام السكر عمال، مادام المحلول كده اللي هو مية بسكر دوت بيقبل إضافة المزيد، ينفع أحط عليه سكر تاني. بسمي المحلول في الحالة دي محلول غير إيه؟ مشبع. عايز سكر تاني لسه ما شبعش، غير مشبع. طيب لو وصلنا مثلا حطينا الأولى والتانية والمعلقة الأولى والتانية والتالتة والرابعة والخامسة والسابعة والتامنة، جينا نحط المعلقة التامنة ونقلب السكر في المية، السكر ما دابش في المية. في الحالة دي بقول إن المحلول أصبح محلول إيه؟ مشبع. يعني إيه مشبع؟ يعني لا يقبل إضافة كمية أخرى من المذاب عند درجة حرارة معينة. لكن في الأول كان غير مشبع، يعني يقبل إضافة كمية أخرى من المذاب عند درجة حرارة معينة. يبقى لو يقبل يبقى غير مشبع، أما لو لا يقبل يبقى إيه يا أستاذ؟ يبقى مشبع. تمام؟ وده في الحالة دي بيحتوي على أقصى كمية من المذاب. أكتر كمية سكر وصلنا مثلا المعلقة التامنة، يبقى دي أقصى كمية من المذاب. طب يا أستاذ نعم، مفيش طريقة أخلي السكر المعلقة التامنة دي تدوب في المية؟ أقول لك فيه. إيه؟ نمسك المحلول المية بسكر دوت ونسخنه على اللحم، نحطه على الولعة كده ونسخن. أول ما نسخن هنلاحظ إن معلقة السكر التامنة اللي ما كانتش عايزة تدوب، هنلاحظ إن هي إيه؟ هنلاحظ إن هي دابت. في الحالة دي بسمي المحلول محلول إيه بقى؟ فوق مشبع. يعني إيه فوق مشبع؟ يعني بيقبل إضافة كمية أخرى من المذاب بس بالإيه؟ بالتسخين. يبقى لو قال لي يقبل بالتسخين يبقى ده اسمه محلول إيه؟ فوق مشبع. طب لو قال لي يقبل عند درجة حرارة معينة يبقى ده غير مشبع لسه ما شبعش. طب لو قال لي لا يقبل يبقى ده مين؟ المشبع. تمام كده؟ طيب إذا أنا عشان أحول محلول مشبع إلى محلول فوق مشبع بعمل إيه؟ بحط كمية من المذاب، زودت مثلا شوية سكر وأبدأ أعمل عملية إيه؟ تسخين. كده حولته المحلول فوق مشبع. طب يا أستاذ لو أنا عايز أرجع المحلول الفوق مشبع ده تاني، عايز أرجعه المحلول مشبع، أعمل إيه؟ قال لك أسيبه يبرد. أسيب المية بسكر السخنة دي اللي دابت، أسيبها تبرد. لو بردتها هبص ألاقي السكر اللي كان دايب المعلقة التامنة بدأت إيه؟ بدأت ترقد في المحلول لتحت وما تدوبش، وفي الحالة دي أصبح المحلول إيه؟ مشبع. يبقى عن طريق حاجة اسمها التبريد أو التبلور. تمام؟ طيب إيه هو التبريد يا أستاذ؟ قال لي التبريد هو خفض درجة حرارة المحلول الفوق مشبع. فبيحصل إيه؟ بتنفصل وتترسب جزيئات المذاب الزيادة عن حالة الإيه؟ التشبع. أمال إيه هو التبلور؟ التبلور إن أنا أجيب بلورة صغيرة من المذاب اللي هو السكر في المحلول الفوق مشبع، فتبدأ تتجمع جزيئات المذاب الزيادة حولها على هيئة بلورة. بعض المواد كده يا ولاد لما أجيب حباية من المادة اللي دايبة في المحلول ديت وأقوم حاططها أزودها، أبص ألاقي حبايات المادة المذابة اللي دايبة تبدأ تتجمع حواليها ويتحول تاني، بدل ما كان محلول فوق مشبع يرجع تاني محلول إيه؟ مشبع. تمام كده؟ طيب في الجزء دوت بنتعرض لحاجة اسمها الإذابة. يعني إيه الإذابة يا أستاذ؟ قال لي الإذابة هي ارتباط جزيئات المذاب
سواء بقى الجزيئات دي كانت مركبات أيونية أو مركبات تساهمية مع جزيئات المذيب. تاني كده إيه هي الإجابة؟ ارتباط جزيئات المذاب مع جزيئات المذيب، دي بسميها إيه؟ بنسميها الإجابة. يبقى تاني كمان مرة هي الإجابة ارتباط جزيئات المذاب مع المذيب. بيقول لي بتتفكك دقائق المذاب إلى أيونات موجبة وسالبة أو إلى جزيئات قطبية منفصلة، ثم ترتبط كل منها بجزيئات المذيب رغم أن جزيئات الماء تبدو ساكنة إلا أنها في حالة حركة مستمرة. يعني إيه الكلام ده يا أستاذ؟ يعني أنا يا أستاذ لما بجيب جزيئات ملح الطعام وأدوبها في المية، أول ما بحط الملح في المية الملح ده بيتعين إلى Na موجب زائد Cl سالب، يدي أيونات موجبة صوديوم وأيونات كلور سالب. طيب إيه اللي بيحصل لما بندوب السكر في المية؟ بيبدأ أيونات الصوديوم الموجبة تبدأ تنجذب للمية، هي موجب فتنجذب للمية من ناحية السالب. مين السالب في المية؟ احنا عارفين المية عبارة عن HOH H2O، تمام؟ عبارة عن ذرة أكسجين مرتبطة بذرتين هيدروجين، والرابطة اللي ما بينهم 104.5. طبعا ذرة الهيدروجين ديت ده مركب طبعا كنا بنسميه في الإعدادي، في تانية إعدادي كنا بنسميه تساهمي قطبي، تمام؟ المفروض ان هو مش ايوني، ومع انه مش ايوني لكن الاكسجين سالبيتها الكهربية عالية، فمادام سالبيتها الكهربية كبيرة بتاخد شحنة سالبة جزئية وسالب، والهيدروجين شحنة السالبية الكهربية بتاعتها صغيرة فبتاخد شحنة موجبة جزئية H موجب، تمام كده؟ الأو بتاخد شحنة سالبة جزئية، والاتش بتاخد شحنة موجبة جزئية. ايه اللي هيحصل بقى؟ ال Na الموجب هتتجذب للمية من ناحية مين؟ من ناحية الأو السالب، تمام؟ طيب والCl السالب هتتجذب للمية من ناحية مين؟ من ناحية الاتش الموجب. العملية دي يا أستاذ بنسميها عملية إيه؟ بنسميها عملية الإذابة. يبقى هي الإذابة ارتباط جزيئات المذيب سواء ارتباط جزيئات المذاب سواء أيونية أو تساهمية مع جزيئات المذيب. طيب تعالوا بقى نتكلم يا ولاد، مادام قلنا إن المادة المذابة هتذوب في المذيب، فبيقول لي يمكن تحديد مدى قابلية المذاب للذوبان في المذيب بحاجة اسمها الذوبانية. يعني ايه الذوبانية؟ يعني قابلية المذاب للذوبان في المذيب، المذاب يدوب في المذيب، أو قدرة المذيب اللي هو زي المية على إذابة المذاب زي الملح، تمام؟ لأن مش كل المواد بتدوب بنفس الدرجة، فبنعبر عن الذوبان بحاجة اسمها بقى الذوبانية. طيب ايه هي الذوبانية يا أستاذ؟ يعني ايه كلمة ذوبانية؟ ازاي نقارن ما بين المواد وبعضها عن طريق الذوبانية؟ قال لي الذوبانية يا أستاذ هي كتلة المذاب بالجرام التي تذوب في 100 جرام من المية. تاني كده يا أستاذ ايه هي الذوبانية؟ كتلة المذاب بالجرام التي تذوب في 100 جرام من المية لتكوين محلول مشبع في الظروف القياسية. الظروف القياسية دي طبعا بيسموها Standard Temperature Pressure STP، تمام؟ وتقدر الذوبانية بوحدة اسمها، أشوف كام جرام من المذاب دابوا في 100 جرام من المذيب، تمام كده؟ أهي يبقى وحدة قياس الذوبانية اسمها جرام من المذاب على 100 جرام من من ال H2O اللي هو اللي هي المية، ماشي؟ دي بنسميها بنسميها الذوبانية. يبقى كمان مرة يا أستاذ، يعني ايه الذوبانية؟ كتلة المذاب بالجرام التي تذوب في 100 جرام من المية لتكوين محلول مشبع في الظروف القياسية. يعني بعمل ايه يا أستاذ؟ بجيب أي مادة عندي وأجيب كمية مية 100 جرام وأقعد أدوب فيها المذاب اللي هو السكر أو الملح
لغاية ما اشوف قد ايه منه بيدوب في 100 جرام من المية. يبقى دي اسمها ايه بقى؟ اسمها الذوبانية. طيب يا ترى ايه الحاجات اللي بتأثر على الذوبانية تخلي المادة دي تدوب يا أستاذ، أو المادة ديت ما تدوبش؟ ما العوامل المؤثرة على سرعة الذوبان؟ طبعا لو سرعة الذوبان يا ولاد كبيرة، يعني المادة دابت بسرعة، معناها انها تاخد زمن ايه؟ الزمن بتاعها يكون قليل. يعني في علاقة عكسية بين سرعة الذوبان وزمن الايه؟ زمن الإذابة. طيب يا أستاذ، هو في كام عامل بيأثر على سرعة الذوبان؟ في كام حاجة تخلي المادة تدوب بسرعة أو تدوب ببطء؟ قال لي في 3 عوامل. ايه هما؟ مساحة سطح المذاب، ادي أول حاجة، مساحة سطح المذاب. التقليب، درجة الحرارة. كمان مرة كده، مساحة سطح المذاب، التقليب، درجة الحرارة. بيقول لي كلما زادت مساحة سطح المذاب، كل ما زود المذاب، كل ما زود المذاب، إيه اللي بيحصل؟ كل ما زادت مساحة سطح المذاب، هنا ما بتكلمش على المذاب، هنا بتكلم على مين؟ بتكلم على المساحة نفسها. فاكرين لما كنا بناخد سؤال في تالتة اعدادي كنا بنقول علل ذوبان مسحوق السكر في المية أسرع من ذوبان المكعب؟ المسحوق أسرع من المكعب. كنا بنقول ليه؟ لأن المسحوق المساحة كبيرة، لكن المكعب بيتفاعل من بره بس، فالمساحة ايه؟ قليلة. تمام؟ يبقى كل ما زادت مساحة سطح المذاب اللي هو المسحوق اللي أنا هدوبه، ايه اللي بيحصل؟ المادة تدوب بسرعة. لما فتت مكعب السكر هحوله المسحوق، هيدينا حبايات صغيرة. الحبايات الصغيرة دي كل حباية مساحتها صغيرة، بس لما أجمع المساحات الصغيرة ديت هتديني مساحة كبيرة، أكبر من مساحة مين؟ المكعب، اللي هي المساحة بتاعته من بره بس. يبقى كلما زادت مساحة سطح المذاب، إيه اللي بيحصل؟ بتزداد سرعة الذوبان، يعني هيدوب بسرعة. طب ولما يذوب بسرعة هياخد وقت ايه؟ يقل زمن الذوبان. يبقى أول عامل مين؟ مساحة سطح المذاب. كلما زادت مساحة سطح المذاب يزداد سرعة الذوبان ويقل زمن الذوبان. طيب تاني عامل هو مين يا أستاذ؟ هو درجة الحرارة. تفتكروا يا ولاد كل ما كنا بنزود درجة الحرارة سرعة التفاعل بتزيد ولا بتقل؟ خدناها في تالتة إعدادي. كنا بنقول كلما زادت درجة الحرارة كنا بنقول يزداد معدل التصادمات وطاقة الحركة، فبتزداد سرعة الايه؟ التفاعل، اللي هي سرعة الذوبان. يبقى كل ما زادت درجة الحرارة بيزيد سرعة الذوبان، بيقل زمن الذوبان. يبقى درجة الحرارة مع سرعة الذوبان علاقة ايه؟ طردية، لكن مع الزمن عكسية. طيب تالت حاجة مين يا أستاذ؟ التقليب. تفتكروا المادة يا ولاد لما أقلبها هتدوب بسرعة ولا قليل ولا ببطء؟ كل ما يزيد سرعة الذوبان، أقلب يعني، هتزداد سرعة الذوبان. بالتقليب لما نقلب هيزيد سرعة الذوبان، وبالتالي ايه؟ يقل زمن الذوبان. ماشي كده؟ يبقى في كم عامل بيأثر على سرعة الذوبان بيخلي المادة تدوب بسرعة؟ المساحة، التقليب، ودرجة الحرارة. العلاقة ما بينهم وبين سرعة الذوبان علاقة طردية، لكن بينهم وبين الزمن علاقة عكسية. طيب تعالوا ناخد مسألة على الجزء دوت يا أستاذ. بيقول لي اختر في التجربة الموضحة بالأشكال الآتية استخدم 2 جرام سكر مع أحجام مختلفة من المية عند درجات حرارة مختلفة. ما الحالة التي يستغرق فيها ذوبان المذاب في المذيب وقت طويل؟ عايزين الحالة اللي هتاخد وقت طويل. يعني ايه خدت وقت طويل؟ خدت وقت طويل معناها ان المادة بتدوب بس بالايه؟ بالبطيء، ذوبانها بطيء. مين المادة اللي هيكون ذوبانها بطيء هنا يا أستاذ؟ تعالوا كده نشوف كده مين في دول ذوبانه بطيء. يا ترى اللي فيها قطع سكر ولا اللي فيها مسحوق سكر؟ دي قطعة سكر، دي قطعة سكر، قطعة سكر، دي قطعة سكر. مين اللي تدوب بالبطيء؟ المسحوق ولا القطع؟ المسحوق بيدوب بسرعة، لكن القطع بتدوب ببطء. يبقى احنا عندنا ايه؟ عندنا 3 احتمالات هم اللي فيهم القطع. طيب مين اللي تدوب بطيء؟ اللي واخدين
اللي بنقلب ولا اللي ما بنقلبش؟ ها، اللي بنقلب دي هتدوب بسرعة، يبقى اللي ما بنقلبش دول هيدوبوا بالبطيء. طيب مين فيهم اللي تكون أبطأ؟ اللي عند درجة حرارة 25 ولا عند درجة حرارة 5؟ أكيد اللي عند درجة حرارة كام؟ 5. يبقى مين الاختيار الصحيح؟ نمرة كام؟ ها، نمرة ب. تمام كده؟ طيب. طيب تعالوا كده مع بعض نعرف ايه هي العوامل المؤثرة على الذوبانية، ايه هي الحاجات اللي بتأثر في الذوبانية، حاجات تانية غير التلات حاجات احنا قلنا من شوية، المساحة والتقليب والايه والتسخين كانوا بيأثروا على سرعة الذوبان. عايزين نعرف ايه كمان ممكن يأثر على الذوبانية. تمام كده؟ احنا قلنا درجة الحرارة اتكلمنا عنها من شوية، مش كده؟ طيب بيقول لي العوامل اللي بتأثر على الذوبانية عندنا في طبيعة المذيب والمذاب وفي درجة الحرارة. قلنا كل ما درجة الحرارة بتزيد كل ما سرعة الذوبان بتزيد، كل ما الزمن بيقل. طيب أمال إيه يا أستاذ طبيعة المذيب والمذاب؟ إيه الكلام دوت؟ قال لي يا أستاذ طبيعة المذاب يعني في مادة ممكن تدوب ومادة ما تدوبش. ده حتى كمان المواد اللي بتدوب في مادة بتدوب بسرعة وفي مادة بتدوب بالبطيء. تمام كده؟ طيب طب والمذيب يا أستاذ؟ قال لي المذيب في عندنا خدنا في الإعدادي في نوعين من المذيب. في مذيب كان اسمه مذيب قطبي وفي مذيب اسمه مذيب غير قطبي. مذيب قطبي زي مين؟ زي المية. المية مركب قطبي كانت بتدي اتش موجب و اتش ايه سالب. طب مذيب غير قطبي زي مين؟ ساعات بيسموه غير قطبي او يسموه عضوي. تمام، زي البنزين. تمام كده؟ طيب يبقى طبيعة المذيب بتقول ان في عندنا نوعين من المذيب، في مذيب قطبي، تمام، في مذيب يا استاذ قطبي وفي مذيب غير قطبي او عضوي. المذيب القطبي زي المية والمذيب العضوي زي البنزين. القاعدة بتقول ايه؟ بتقول ان الشبيه يذيب الشبيه. like dissolved like. الشبيه يذيب الشبيه. يعني ايه؟ يعني القطبي المركب الأيوني اللي هو في قطب موجب وفي قطب سالب يدوب في المذيبات القطبية زي مين؟ زي المية. طيب والمركب العضوي اللي مفيهوش ولا موجب ولا سالب يذيب في المذيبات الغير قطبية اللي هي زي مين؟ زي البنزين. زي ايه يعني يا أستاذ؟ اهو قال لك المذيب القطبي زي المية بيدوب المذيبات القطبية زي يذيب المواد القطبية زي ال HCl وزي النشادر. تمام، وكمان بيدوب المركبات الأيونية زي ال NaCl بتدوب في المية، ال NaOH بتدوب في المية، ال NaNO3 نترات النيكل 2 بتدوب في المية. يبقى الشبيه يذيب الشبيه. المركبات الأيونية أو المواد القطبية اللي فيها قطب موجب وقطب سالب، ممكن تكون عضوية بس فيها قطب موجب وقطب سالب. تمام، كنا بناخد مركب قطبي ومركب غير ايه قطبي. المركبات الأيونية أو القطبية دي بتدوب فين؟ بتدوب في المذيبات القطبية زي المية. تمام، زي مين كمان؟ قال لي زي كلوريد الصوديوم قلناها خلاص، وهيدروكسيد الصوديوم ونترات النيكل. طيب أما بقى المركبات العضوية، المركبات العضوية بتدوب في المذيبات الغير قطبية اللي هي العضوية زي البنزين. طب مين بقى المركبات يا أستاذ العضوية ديت؟ قالك زي الكحول الإيثيلي اللي هو السبيرتو، زي الثنائي كلورو ميثان، ده مركب برضو ما بيدوبش. بيدوب فين بس؟ بيدوب في الغير قطبي لكن ما بيدوبش في القطبي. يعني الكحول الإيثيلي دوت يدوب في البنزين لكن ما يدوبش فين؟ في المية. تمام، ليه؟ لأن البنزين مذيب غير قطبي بيدوب المركبات العضوية لكن ما بيدوبش في المية، لأن المية مذيب قطبي ما بيدوبش فيه المركبات العضوية. طب زي مين كمان؟ قلنا الكحول الإيثيلي ثنائي كلوروميثان، زي الزيت، زي الدهنة، زي الشحم، زي الميثان، زي اليود. عشان كده يا أولاد لو في نقطة
زيت وقع على هدومك أو حبة شحم وقع على هدومك، لو جيت تطلعهم بالمية مش هيطلعوا، لأن الشحم دوت مركب عضوي. أمال يطلع ازاي يا أستاذ؟ يطلع بالبنزين. لو أنا دعكت هدومي اللي فيها شحم دي بالبنزين فهلاقي الشحم طلع. ليه؟ لأن الشحم مركب عضوي بيدوب في المذيبات العضوية اللي هي الغير قطبية زي البنزين، ولا يذوب في المذيبات القطبية اللي هي زي مين؟ زي المية. ادي سؤال اهوت يا أستاذ، بيقول لي اذكر السبب العلمي لا يذوب الزيت في المية. ليه الزيت ما دابش في المية؟ لأن المية قلنا المية مذيب ايه؟ قطبي. لا يذيب المواد الغير قطبية زي الزيت. أو لأن الزيت يعني ممكن أجاوب من ناحية المية وممكن أجاوب من ناحية الزيت. لو قلت المية يبقى أقول له المية مذيب قطبي، لا يذيب المواد الغير قطبية زي الزيت. طب لو هجيبها من ناحية الزيت أقول له لأن الزيت مركب غير قطبي بيدوب في المذيبات العضوية زي البنزين، ولا يدوب في المذيبات القطبية زي مين؟ زي المية. طيب سؤال تاني، احنا قلنا الزيت ما بيدوبش فين؟ في المية. امال بيدوب فين؟ بيدوب في البنزين. طب اذكر السبب ليه بيدوب الزيت في البنزين. برضو ممكن اجيب الاجابة بطريقتين، ممكن اجيبها من ناحية البنزين، ممكن اجيبها من ناحية الزيت. طب نجيبها من ناحية البنزين، لان البنزين مركب عضوي او مذيب عضوي، يعني غير قطبي، بيدوب المذيبات الغير قطبية زي الزيت، عشان كده الزيت داب في البنزين. يبقى لأن البنزين مذيب عضوي غير قطبي بيذيب المذيبات الغير قطبية زي الزيت. ممكن أجيبها أهو، فتنتشر جزيئات الزيت بين جزيئات البنزين لضعف الروابط بين جزيئات البنزين. الروابط فيها ضعيفة فسهل جدا إن يخش ما بينها الإيه؟ يخش ما بينها البنزين ما بين الزيت. تمام كده؟ طيب السؤال الثالث، بيذوب السكر في الماء. السكر ده يا ولاد مركب عضوي، يعني المفروض مادام عضوي يبقى ما يدوبش في المية، لأن المية دي قطبي. ومع كده لقيوا السكر بيدوب في المية. والسؤال ده كان عندنا في تانية إعدادي، كنا بنقول علل ذوبان السكر في الماء رغم أنه مركب عضوي. ده السؤال بتاع إعدادي. كنا بنقول لأن السكر كان بيكون روابط هيدروجينية مع جزيئات الماء. تاني كده نقرا السؤال بقى نشوف إجابته في الثانوي هتبقى عبارة عن إيه. ليه يا أستاذ بيذوب السكر في المية مع إنه من المواد الغير قطبية مع إنه عضوي؟ لأن السكر بيحتوي على مجموعة هيدروكسيد OH. ال OH دي بترتبط مع جزيئات الماء بروابط هيدروجينية. زي الكلام ده يا أستاذ، السكر ده يا ولاد عبارة عن مركب كده طالع منه OH، تمام؟ والمية كانت عبارة عن HOH. فاحنا كنا بنقول في الإعدادي لو جت ذرة هيدروجين ما بين ذرتين عندهم سالبية كهربية عالية زي الأكسجين سالبيته الكهربية عالية والأكسجين ده سالبيته الكهربية عالية، يقوم إيه اللي يحصل؟ الأكسجينة دي مع إن الهيدروجينة هنا أهي مرتبطة بالأكسجينة بتاعة السكر، لكن الأكسجينة ديت عايزة تشد الهيدروجينة دي ناحيتها، فتعمل إيه يا أستاذ؟ تقوم مكونة معاها رابطة منقطة كده. كنا بنسمي الرابطة المنقطة دي كنا بنسميها رابطة إيه؟ رابطة هيدروجينية. يبقى ليه السكر يا أستاذ داب في المية مع إن السكر غير عضوي والمية قطبي، مع إن السكر عضوي يعني غير قطبي والمية قطبي. كنا بنقوله ليه بقى؟ لأن السكر يكون روابط هيدروجينية مع جزيئات الماء، لأن السكر بيحتوي على مجموعة هيدروكسيد بترتبط مع جزيئات الماء بروابط هيدروجينية. تمام كده؟ ده طبعا سؤال بيتكلم عن المواد والذوبانية بتاعتها. في مواد بتكون ذوبانيتها عالية، تمام، في مواد ذوبانيتها عالية، في مواد ذوبانيتها بتكون أقل شوية، تمام، لما ارفع درجة الحرارة. في مواد مش محتاجة رفع درجة الحرارة، بالعكس دي محتاجة انخفاض درجة الحرارة فذوبانيتها بتقل. اسيب لك الرسمة ديت، هتوقف الفيديو وتكبر الرسمة وتقرا السؤال
وتشغل دماغك شوية كده مع المسألة دي. لو عجبك الفيديو ما تنساش تضغط اشتراك في القناة وتضغط على الجرس عشان يوصلك كل فيديو.